الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده. الحديث السابع من الباب الأول، باب ما جاء في خلق النبي صلى الله عليه وسلم. يقول الإمام الترمذي رحمه الله: حدثنا أحمد بن عبدة الضبي البصري وعلي بن حجر وأبو جعفر محمد بن الحسين وهو ابن أبي حليمة، والمعنى واحد. يعني يروي الإمام الترمذي هذا الحديث عن ثلاثة من شيوخه، وقال كلهم رووا هذا الحديث ومعنى كلامهم واحد. قالوا: حدثنا عيسى بن يونس عن عمر بن عبد الله مولى غفرة قال: حدثني إبراهيم بن محمد من ولد علي بن أبي طالب رضي الله عنه. رواة هذا الحديث كلهم ثقات إلا عمر بن عبد الله ضعفه الإمام النسائي رحمه الله. وإبراهيم بن محمد هو حفيد علي بن أبي طالب رضي الله عنه. إبراهيم ابن محمد، ومحمد هذا محمد بن الحنفية ابن علي بن أبي طالب رضي الله عنه. هو لم يسمع عن جده علي بن أبي طالب، لذلك يقول ميرك رحمه الله فيه انقطاع، لأن إبراهيم هذا لم يسمع من جده. والإمام الترمذي لما أورد هذا الحديث فقال في آخره: قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب ليس إسناده بمتصل. ثم قال: كان علي إذا وصف رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم بالطويل الممغط ولا بالقصير المتردد، وكان ربعة من القوم. لم يكن بالجاد القطط ولا بالصبت، كان جادا رجلا، ولم يكن بالمطهم ولا بالمكلسم، وكان في وجهه تدبير، أبيض مشرب أدعج العينين أهدب الأشفار، جليل المشاش والكتد، أجرد ذو مسربة، شسن الكفين والقدمين، إذا مشى تقلع كأنما ينحت من صبب، وإذا التفت معا بين كتفيه خاتم النبوة، وهو خاتم النبيين، أجود الناس صدرا وأصدق الناس لهجة وألينهم عريكة وأكرمهم عشرة. من رآه بديهة هابه، ومن خالته معرفة أحبه. يقول ناعته: لم أر قبله ولا بعده مثله صلى الله عليه وسلم. قال أبو عيسى الإمام الترمذي يقول: سمعت أبا جعفر محمد بن أبي الحسين، وهذا هو أحد شيوخه في هذا الحديث، يقول: سمعت الأسمعية يقول في تفسير صفة النبي صلى الله عليه وسلم، يعني في تفسير بعض الكلمات التي وردت في الأحاديث التي في صفة النبي صلى الله عليه وسلم، يفسرها فقال: الممغط الذاهب طولا، كما في هذا الحديث: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم بالطويل الممغط، فقال: الممغط الذاهب طولا، يعني المفرط طولا. والرسول صلى الله عليه وسلم لم يكن بالطويل البائن ولا بالقصير المتردد، كما سبق في الأحاديث السابقة. المتردد الداخل بعضه في بعض قصرا، بل كان الرسول صلى الله عليه وسلم معتدل القامة، كان ربعة من القوم، يعني متوسط، ربع ومربوع متوسط، إلا أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يميل إلى الطول، كما في حديث ابن أبي هالة: أطول من المربوع، لم يكن بالجاد القطط ولا بالصبت، كان جادا رجلا. الجاد القطط يصف شعر النبي صلى الله عليه وسلم ويقول: لم يكن بالجاد القطط. الجاد القطط يعني شديد الجعودة، قطط مبالغة، البالغ في الجعودة بحيث يتفلفل كشعور السودان. لم يكن شعر النبي صلى الله عليه وسلم مجعدا شديدا، ولا بالصبت، ولا مسترسل، بل كان فيه شيء من الجعودة، كان فيه تكسر والتواء قليل بين الجعودة والصبوتة. كان جادا رجلا، والرجل معناه فيه الذي في شعره حجونة، يعني تسنن قليل، التواء قليل. ولم يكن بالمطهم. فسر ابن الأثير في النهاية المتهم، ذكر في تفسيره ثلاثة معاني. المعنى الأول قال: المنتفخ الوجه، والثاني الفاحش السمن،
والثالث نحيف الجسم. قال هذه الكلمة من الأضداد. وكل هذه المعاني الثلاثة تصح هنا، فالرسول صلى الله عليه وسلم لم يكن منتفخ الوجه ولا سمينا ولا نحيفا، وكان معتدلا في كل شيء. كان في رسول الله صلى الله عليه وسلم كان فيه اعتدال، وكان معتدل الجسم معتدل البدن، ولا بالمكلسم. مكلسم يعني مدور الوجه، وكان في وجهه تدبير. معناه مكلسم يعني لم يكن مستديرا غاية التدبير. أما بعض التدبير كان في وجهه تدبير ما القليل كان فيه موجود. وكان وجه النبي صلى الله عليه وسلم بين الاستدارة والإسالة. يقول الباجوري رحمه الله: وهو أحلى عند كل ذي ذوق سليم وتبع قويم أبيض مشرب. قد سبق أن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يكن بالأبيض الأمحق، يعني الأبيض الخالص. وهنا في هذا الحديث قال كان الرسول صلى الله عليه وسلم أبيض ولكن مشرب، يعني مخلوط بحمرة من الإشراب، خلط لون بلون آخر، كأن أحد اللونين سقى اللون الآخر. يعني في بياضه كان حمرة. أدعج العينين. الدعج شدة سواد العين مع سعة العين. الدعج شدة سواد العين في شدة بياضها. البياض يكون شديد البياض وسواده يكون شديد السواد، وهذا من محاسن العين كما ذكره الثعلبي رحمه الله في فقه اللغة. الدعج من محاسن العين يعني أن تكون العين شديدة السواد مع سعة المقلة. قال أهدب الأشفار. أهدب الأشفار يعني طويل الشعر الأشفار. الأشفار ومنبت الشعر ليس الشعر. الشعر هو الأهداب الرموش. الأشفار هو الأجفان. الحرف العين طرف العين التي ينبت عليها الشعر. يقول ابن قتيبة في أدب الكاتب: يذهب الناس إلى أن أشفار العين هي الشعر النابت على حروف العين، وذلك غلط لا يصح، بل الأشفار حروف العين التي ينبت عليها الشعر. وهكذا المطرزي يقول في المغرب: قال لم يذكر أحد من الثقات أن الأشفار الأهداب، ولذلك هنا يكون المضاف يكون محذوف. أهدب الأشفار يعني أهدب طويل شعر الأشفار، أو يكون مجاز من قبيل تسمية النابت باسم المنبت. سمي الشعر باسم المنبت باسم الأشفار والأجفان في الحقيقة أو منبت الذي ينبت عليه الشعر، فسمي الشعر النابت باسم المنبت للملابسة، وهذا مجاز. قال جليل المشاش، وهو بمعنى ضخم الكراديس، عظيم رؤوس العظام كالمرفقين والمناكب والكتفين والركبتين والكتد، مجتمع الكتفين، وهو الكاهل، يعني عظيم ذلك كله. هذا يدل على غاية القوة وفخامة الشجاعة. أجرد ذو مسربة. أجرد ضد أشعر. أشعر الذي عم الشعر جميع بدنه، والأجرد من لم يعمه الشعر. ليس معنى أجرد من لا يكون على بدنه الشعر، بل الذي لا يعم جميع بدنه الشعر، أو لا يكون الشعر عليه كثير. أما من يكون على بعض بدنه شعر فيصدق عليه أجر، يقال له أجر. الرسول صلى الله عليه وسلم كان الشعر على بعض بدنه كالمسربة والساعدين والساقين، وكان صلى الله عليه وسلم في ذلك شعر ذو مسربة. والمسربة الشعر الدقيق ما بين اللبة والسرة كما مضى في الحديث السابق، وكذلك شسن الكفين والقدمين
يعني أن كفي النبي صلى الله عليه وسلم وقدمي النبي صلى الله عليه وسلم كانت ممتلئة لحما، مع ضخامتها وغلظتها كانت لينة، وإذا مشى تقلع كأنما ينحت في صبب. تقلع أن يمشي بقوة، يعني يرفع رجليه من الأرض بقوة، لا كمن يختال مثل النساء. الصبب هو المكان المنحدر، تقل كأنما ينحت، ينزل إلى المكان المنحدر من العلو إلى السفل. وإذا التفت معا، إذا كان يلتفت الرسول صلى الله عليه وسلم ليتكلم أحد فيلتفت إليه بجميع بدنه ولا يتوجه إليه بعنق بلي العنق مثل العادة المتكبرين. وكان بين كتفيه خاتم النبوة. وفي خاتم النبوة في تفصيل خاتم النبوة سيأتي تفصيله في الباب المستقل الذي سيذكره المصنف رحمه الله. قال أجود الناس صدرا، أجود الناس صدرا من الجود، أجود الناس صدرا، والمراد من الصدر هو القلب. أجود الناس قلبا، الجود محله القلب. قلب النبي صلى الله عليه وسلم كان أجود القلوب، لم يكن لا يبخل شيئا. فالجود كان صفة النبي صلى الله عليه وسلم، كان أجود الناس. ويحتمل أن يكون أجود مأخوذ من الجودة. أجود الناس قوي، يعني كان قلب النبي صلى الله عليه وسلم جيدا سليما من كل رذيلة ومن جميع الأدناس الباطنة مثل الحسد والغش والغل. فقد صح أن جبريل عليه السلام شق قلب النبي صلى الله عليه وسلم وأخرج منه علقة وقال هذا حظ الشيطان منك، ثم غسله في طست من ذهب بماء زمزم. أصدق الناس لهجة أي لسانا، ومع لسانا يعني الرسول صلى الله عليه وسلم كان أصدق الناس قولا، لم يكذب في حياته. الكفار كذلك ينادونه ويصفونه بالصادق الأمين. ولما سأل النبي صلى الله عليه وسلم بطون قريش وقال أرأيتكم لو أخبرتكم أن خيلا بالوادي تريد أن تغير عليكم أكنتم مصدقية؟ قالوا نعم، ما جربنا عليك إلا صدقا، وفي رواية ما جربنا عليك كذبا. فشهد الأنام بصدقه حتى العداء، والفضل ما شهدت به الأعداء. وألينهم عريكة أي طبيعة النبي صلى الله عليه وسلم كان فيه لين. يقال فلان لين العريكة، يعني إذا كان الإنسان سلسا متواعا منقادا قليل الخلاف والنفور. الرسول صلى الله عليه وسلم كان لينا. الله سبحانه وتعالى يقول فيه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. وأكرمهم عشيرة أو عشيرة بمعنى قبيلة من جهة أبيه وأمه. كان الرسول صلى الله عليه وسلم أكرم الناس. روى مسلم عن واسل بن الأسقى يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل، واصطفى قريش من كنانة، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم. الله سبحانه وتعالى أكرمه واختار. وإما ألين أكرمهم عشرة يعني معاشرة ومساحبة. من رآه بديهة هابه، ومن خالته معرفة أحبه. من رآه بديهة يعني أول مرة فجأة خافه وقارا وعزمة وهيبة لأجل عزمة النبي صلى الله عليه وسلم. ولكن إذا جالسه وخالته وبان له حسن خلقه صلى الله عليه وسلم فأحبه حبا بليغا. يقول ناعته لم أر قبله ولا بعده مثله صلى الله عليه وسلم.
ليس مثله، لم أر مثله من يساويه صورة وسيرة وخلقا وخلقا. يقول الشاعر: يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، من وجهك المنير لقد نور القمر، لا يمكن الثناء كما كان حقه، بعد از خدا بزرگتی قصة مختصر. بعد از خدا بزرگتی قصة مختصر بالفارسي معناه يعني أن النبي صلى الله عليه وسلم أفضل من جميع المخلوقات. الإمام الرازي رحمه الله حكى الإجماع على أنه صلى الله عليه وسلم مفضل على جميع العالمين صلى الله عليه وسلم.